إلى حضرة سيدنا تاج العلماء قدس الله سره اللذيذ، وإلى حضرة سيدنا كندور أستاذ قدس الله سره اللذيذ، وإلى حضرة سيدنا نور العلماء قدس الله سره اللذيذ، وإلى حضرة سيدنا محمد عمر الفاروق البخاري قدس الله سره اللذيذ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. المدى المدد المدد يا رسول الله المدد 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 يا حبيب الله المدد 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 يا رسول الله المدد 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 يا حبيب الله مدد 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 يا حبيب الله مدد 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 يا رسول الله مدد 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 يا حبيب الله سيدي صاحب الحضرة أكرمنا منك بنزرة سيدي يا أبا زهرة والقاسم وعبد الله مدد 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 يا رسول الله مدد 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 يا حبيب الله. الحمد لله منس الخلق من أدم ثم الصلاة على المختار في القدم جل مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبي خير الخلق كلهم أممت ذكر جيران من
بهد سلمي ما سجدا دمها جرى من مقلة بدمي أم هبتيري هم تلقاه كاظمتي وأوما الغلبر في الظلماء من إظمي فما لي أينك إن قلت كفوفا همتا وما لي قلبك إن قلت استفق يا هيمي أيحسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومغترم مولى مولاي صل وسلم دائما أبدا ألا حبيبي كخير الخلق كلهم لولا الهوى لم تريب دمعا على طالرين ولا أرقت لذكر الباني والعالمين فكيف تنكر حبا بعد ما شهدت به عليك أدول دمعي وسقمي وأثبت الوجود خاطئ أبراتي وظنا مثل البحر أنا هديك والآنمين نأمسر طيف من أهوى فأرقني والحب يتارض لذاتي بالألم مولي مولاي صل وسلم دائما أبدا ألا حبيبي كخير الخلق كلهم يا نائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي أتتك هنيا لا سير بمستتير عن الأوشاة ولا دائب منحسيم محوطاني النسح لك لست أسماؤه إن الموهب عن الأذان في صمامي إني اتهمت نسيها الشيب في أدان والشيب أبعد في نسح لتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أمرتي بسوء ما تأضعت من جهلها بنذير الشيب والحرم ولا أدت من في الجميل قراض في ألم برا غير محتشمي لو كنت أعلم أني ما هو قره كتمت سيرا بدا منه بالكتم ملي برد جماع من غوايتها كما يرد جماع الخيل بالجميع فلا ترم بالمآ
سكسر شهوتها إن الطعام يقاوي شهوة لهم والنفس كطفلين تهمله شبع على حب الله وإن تفطمه يوم فاطمي مولي مولاي صل وسلم دائما ابدا الله على حبيبك خير الخلق كلهم فاصرف هواها واحذر ان توليه ان الهوى ما توى لا يسمي او يسمي ورائها وهي في الاعمال سائمه وان هي استهلت المرعى فلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السمنة في تسامي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وخشد سائس من جوع ومن شباء فرب مخمسة شر من التخم واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزمهم ياتى الندم وخالف النفس وشيطان وسهما وإنهما محى الله كالنصح فتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا أمل لقد نسبت به نسل الذي أقمي أمرتك الخير لا كما اعتمرت به وما استقمت فما أولي لك استقمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أسمي مولي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أهيا الله لما إلى أن استكد قدم الظرم ورم وشد من سغب أهشاءه وطوى تهت الحجارة كشح مدرة فالأدم وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأرى أيام شمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تدو على العصم وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من
لولاه لم تخرج دنيا من العدم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجم. مولاي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبينا الأمير ناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نهمي. هو الحبيب الذي ترجى شفاءته لكل هول من الأهوال مقتحمي. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دعائي إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منقسم. فوق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. وكلهم لرسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رشفا من الديام. مولي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الهكام. فهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. مولي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما تأتهن النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه وارتكب وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظام. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه. مولي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لو نسبت قدره آياته إلى ما أهي اسمه هنا يوم
سر امامي مولايا مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم طال البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ماذا لله دار